Association Tunisienne Événements Sans Frontières، عندها double nom، في العربي مهرجانات بلا حدود، en français l'association tunisienne Événements Sans Frontières. معناها déjà تلقاها connue معناها البرا ولا vu les activités نتاع les échanges وكل ما هو contact international باسم français. الداخل باش تكونتاكتي الادارات والوزارات وكل شيء لازم تكون عندك تحمل الاسم اللي بالعربي. Très bien، donc انت معتز، بعد باش نحكيو على المهرجان الصيفي لفنون الركح والشارع اللي انت منسق للمهرجان هذايا، وبصفه عامة انت vice-président للجمعيه، جمعية مهرجانات بلا حدود في دار شعبان، اللي هي عبير رئيسه الجمعيه. عبير، انا معاك نحب نتعرف على الجمعيه، برشا عباد ما تعرفش الجمعية بالقدا، donc كان تعرفنا على تاريخ الجمعية بصفة عامه، كيفاش بدات الفكره، لانه مهرجانات بلا حدود، اللي يغزر للاسم يقول الجمعية هذه باش تختص في المهرجانات، تنسيق المهرجانات اكاهو، or que كي نراو حاجات كيف هكايا، مثلا فنون الركح ولا الشارع، كيف نراو les activités الاخرين زاد اللي عملتوهم، نراو انه الفن حاضر، quel que soit معناتها الاطار اللي باش تكون موجود فيها الحكايه. احنا جمعية مهرجانات بلا حدود تكونت من 2011، ما تختصش بركة في المهرجانات متاع فنون الركح او الشارع، نشاطاتنا متنوعه. معناها déjà هنا قلنا معناها les échanges، التبادلات الثقافية اللي تصير في الخارج، ما نعرفش انا حتى les événements، فما جمعية تقوم تظاهرات ثقافية تستدعانا معاها، voilà. انه هي تنجم تتكلم، تفضل، بجنبها الميكرو تنجم تتكلم، donc. نقوموا زادة بإنتاج مسرحيات وعروض شارع. عملنا عروض شارع زادة حتى لبرا، وكانت مسرحياتنا زادة منتشرة في تونس. مازلنا نحكيو في الجمعيه، مازلت نحكي معك déjà معتز، مازلنا نحب نحكي على الجمعيه، جمعية مهرجانات بلا حدود. كانت قالت عبير اللي انتم اختصاصاتكم تتجاوز مجرد المهرجانات، حكيت لي على des échanges، ماذا بيا نعرف عليهم اكثر. En fait، باش نلخصوا للسادة المستمعين، les activités نتاعنا يتقسموا ثلاثة محاور. comité الاولى هي comité production artistique، الانتاج الفني، كل ما هو انتاج فني، موسيقي، مسرح، danse، والتخصص معناها التخصص l'association اكثر يمشي في مسرح الشارع وفنون الشارع، vu que شباب تو ما عادش pour être معناها ما نجموش نكذبوا على رواحنا، حتى حد عاد يمشي تو المسارح، حتى حد يمشي يقص ticket يمشي centre culturel ويمشي دار ثقافه، ما عادش فما نشاط، donc ولينا احنا نمشيو للعباد. خرجتوا للشارع. خرجنا للشارع، صحيت. احنا نظموا عرض مسرح شارع، نبرفوا عليه، نخدموا عليه، نجيبوا les formateurs ولا نخدموا en interne، وبعد نخرجوا ال produit نتاعنا نعملوا به ال tournée. عندنا مسرح roue libre، عندنا مسرحية roue libre، عندنا مسرحية العرس ضد الارهاب، وعندنا production جديدة سنة تكون في l'ouverture علاش نحكيو بعد عليه ال festival قربان. donc عندنا زاد الموسيقى، عندنا زاد ال danse، قاعدين نبعدوا برشا على القوالب. على الكلاسيك. على الكلاسيك، صحيت، على القوالب والكلاسيك اللي قاعدين يصيروا في les associations الاخرين، تخدم عرض تعملوا في ال centre culturel، يجيك اربع من الناس. ولا projection de film، هذيك هي تو اكثر جمعيات. عزوف كبير من الشباب. du coup خرجنا لبرا، عملنا beaucoup d'échanges، مشينا لرومانيا، مشينا لالمانيا، مشينا لتركيا، عملنا des stages لبرا، شفنا les concepts نتاع les festivals نتاعهم، شفنا les événements نتاعهم، c'est totalement différent. وحاجه باهيه برشا انا نحاولوا نختاروا الحاجات الباهيه، نمبورتيو من برا الحاجات اللي كي نمشيو احنا نعملوا échange، نختاروا، on fait sélection نتاع الحاجات ونعملوا نابليكيوهم هنا. donc ال partie الاولى هي ال production artistique. partie ثانية tout ce qui est loisirs et voyages، تلقى organisation de randonnées. سامحني، l'idée قبل ما نمشيو لل loisirs et voyages، نحب نركز على فكرة خروج للشارع، يعني تمشيو للشباب. هي الفكرة كانت اقتباسا من les échanges اللي عملتوهم، ولا يعني انهم شفتوا التجارب العالميه، يمكن الاوروبية والغربيه، نجحت بالفكرة هذه؟ لانه original على الاخر الحكايه. احنا حتى في تونس العروض نراوها صحيح موجودة في الشارع، لكن هي مرة في الفيلم، مش جمعية خاصة بال catégorie هذه نتاع المهرجانات ولا بالطريقة هذه ولا ال manière هذه نتاع l'exposition نتاع المهرجانات ونتاع الفن. ولا كانت فكرتكم انتم الشباب يعني؟ احنا زوز حاجات خلتنا نخرجوا هكيك باهي. الحاجة اللي هي الاولى locale، معناها من تونس. انا نشطنا في، بدينا قبل في جمعيات اخرى ونشطنا في des groupes اخرين. تعمل pièce، تحفة production، تجيب لجنة تاشير من ادارة مسرح وزارة الثقافه، تمشي تعمل ال tournée نتاع ال spectacle نتاعك، parfois zéro public، عدد ساعات عدد les acteurs يكون اكثر من عدد الجمهور. يعني كانت دراسة نقدية للوضع اللي كان واللي تراو انه هو لازم يتبدل، ولازم كيف الشاب ماهوش قاعد يجي نحن نخرجوا له باش الفن ما يموتش. صحيت. وقبل كان فما قبل كانوا محاولات نتاع مسرح شارع وفنون شارع كانوا interdits، ما يخليوهمش يخرجوا برا. donc du coup احنا خرجنا، وحتى كي خرجنا لبرا معناها لقيناهم ياسر يخدموا على l'axe هذايا في les حتى festival تلقاهم كله لبرا، تلقاهم يعملوا des styles نتاع les campings هذوكم، الخيم، يعملوا يلعبوا. الموسيقى la tendance جديده، نحن مازلنا باش نحكيو عليها كيف كيف، باش نحكيو على مهرجان الصيفي لفنون الركح والشارع، لكن بعد الموسيقى. اسماء المدى تجيبكم 10:30، تعطيكم موعد الاخبار. نخليكم مع ايمن لسيق. تحب تشري حاجة مزيانة وبسوم معقول؟ جويس ياسمين الحمامات. صغير اليوم لؤلؤ. 20 في ليلة توصلنا حديك 10:36. مازلنا مكملين مع عبير، نهى، معتز وعلاء. مازلنا مكملين مع جمعية مهرجانات بلا حدود باش نحكيو على مهرجان الصيفي لفنون الركح وشارع اللي باش يكون نهار 5، 6، 7 أوت 2016. باش نحكيو أكثر على المهرجان هذايا، donc باش نبدا معاك على كيفاش كانت الفكرة نتاع المهرجان في الدورة الأولى. خليني نقول من الأول، يعني بصفتكم كما كان يحكي معتز، يعني تحبوا تخرجوا للشارع، تحبوا تخرجوا فكرة الفن للشارع، donc بديت بالمهرجان هذايا وبالدورة الأولى ou bien داخل في النشاطات نتاعكم بصفة عامة؟ إيه، بدات الفكرة من الأول في المهرجان نتاعنا احنا، معناها عندنا عروض نتاع الشارع، معناها حضرناهم وجبنا عروض وبدينا في المهرجان. يعني هو تجسيد للفكرة اللي بديت بها. اخرى اكبر من هكا، اللي احنا نشطوا في دار شعبان، دار ثقافه، كنت سمعتي بها محمد بشريف، دار شعبان محروقه، donc ما عندناش scène، ما عندناش espace وين نبرفوا، donc du coup ما نجمش تعمل مهرجان في دار ثقافه. حاجة شجعتنا اكثر انه نخرجوا للشارع، وحاجه شجعتنا اكثر انه ننشطوا دار شعبان، خليوها تنشط، خليها تدخل. يعني الظروف كل جات متناسقه باش تبدا الدورة الاولى نتاع مهرجان الركح والشارع. دار الثقافة نتاع دار شعبان المحروقه. رب ضارة نافعه. وهي déjà يعني كانت، الله يرحمه، هو سي محمد اللي كان يعني خدم ياسر في exactement، خدم ياسر في دار الثقافه. اكيد هو حاجة كيف كانت تفرحوا برشا، تفرحوا الفن اللي يخرج للشارع et cetera. باهي، معاك باش نكمل زاد معتز، كان نحكيو على الدورات اللي فاتوا بصفة عامه، récap صغير العباد اللي ما حضرتش ولا ما نجمتش تحضر، خلي تاخذ بصفة عامة idée على الدورات اللي فاتوا. نهى، كيف كيف نحكي معاك، قلت لي الدورة عملناها كانت ناجحة على الاخر وكانت من اعز الدورات اللي تعداو، donc باش نحكي معاك على الدورة الخامسه، لكن معاك معتز بصفة عامة على récap الدورات، كما تعرف معناها النسق نتاع الجمعية progressif، يمشي ويقوى. كيف كيف يمشي en parallèle à lui النسق ال festival ونسق l'événement plutôt qu'un festival، يمشي ويقوى. من الاول ماناش جدد، مازلنا من العام العام تبني، تكون l'expérience، تبني ressources humaines نتاعك، les adhérents نتاع l'association، تتحسن من دوره لدوره. بديت ب 2 jours، ب une journée نتاع فنون الشارع، قوات شويه، حضروا معنا فرقة صابون، حضروا معنا احمد الماجي، حضروا معنا بالغيب الصيادي، حضروا ديما يكون الحضرة عمناول كيف كيف. الحضرة هي عمناول، ديما يكونوا فما عروض هما اللي connus à l'échelle nationale. nationale، صحيح، في تونس اللي يجيب public قص عليهم ticket، والباقي اللي هما مهرجان فن الشارع، فن الركح، هما فن الركح classé يقعدوا فن الشارع اللي احنا نجيبوهم. يبدا ديما نفس ال philosophie نتاع ال festival، l'ouverture نتاعنا احنا production نتاع l'année نتاع l'association نتاع المسرح الشارع، والعروض الاخرين من برا ولا من الداخل. bon، عمناول وتعمناول الدوات قبل السابقة كلهم national، حتى العروض انا تاخذ من تونس، من صفاقس، من جربه. سنة اول دوره دوليه، معناها سنة شي في عملنا contact، les échanges. donc هذا جديد، هذا اللي حبيت نسالك باش نقول لك شنو جديد في الدورة السادسه. لكن نهيك كيف قالت الكلمة انه الدورة عمناول كانت من انجح الدورات، خلتني نرجع لها ونقول لها شنو اللي خلاك تقول الحاجة هذه؟ نتاع ال public جاي برشا ولا les produits اللي قدمتوهم جدد، ما كنتوش قدمتوا حاجة كيف هكاك قبل؟ شنو اللي خلى الدورة بالنسبة لك انت، يعني ككاتب عام، تقول اللي الدورة عمناول كانت exceptionnelle برشا؟ بالنسبة للدورة الخامسة، المهرجان الصيفي بدار شعبان. كانت من انجح الدورات بالنسبة من حيث البرنامج، من حيث الانتاج، من حيث حتى الجمهور زاد. الإقبال كان أكثر. الاقبال كان كبير. عملنا حاجة exceptionnelle في دار شعبان عمناول، اللي هي كانت في احنا نوعنا من عرض شارع، من عروض اطفال، من عروض للكبار بالنسبة كيما فركه صابون، من عروض الاختتام اللي الحضرة زاده. donc الاذواق الكل كانت موجوده. ال danse موجود ولا لا؟ اي موجود. كانت فما عرض flash mob في الافتتاح. زاد قمنا بنهار في عرض الصغار باش نجيبوا العباد، خاطر العباد ولات ما عادش يهمها في الثقافه، ما عادش يهمها في المسرحيات. يقول لك مسرحيه، انا نمشي نلعب play خير ما نمشي المسرحيه، surtout الصغار. bien sûr، مش العباد الكل، لكن فئة معينه. فئة معينة تكاد تكون مهيمنة توا في المجتمع التونسي. donc احنا اش عملنا؟ قمنا افراد الجمعيه، les membres نتاع الجمعيه، كل واحد لبس لباس تنكري، وقمنا ندوروا في وسط دار شعبان باش نجيبوا كل العباد، خلينا الصغار يجيو ورانا حتى لين يوصلوا لدار الثقافة المحروقه باش يتفرجوا في العرض اللي هو نتاع الصغار. كان معناتها الكل باهتين كيفاش باش تصير. شباب كيفاش يستقطب في الجمهور. يعني كان يحكي معتز، نحن خرجنا لهم، يعني قال تذكرنا، يعني هذا كله ايجاو، يعني يا شباب ايجاو. في الشارع. ايجاو تفرجوا، ايجاو يا عباد. faire l'impossible باش نجيبوا العباد للثقافه. للثقافة اللي هي اللي محتاجينها برشا نحن في مجتمع التونسي بصفة عامه. donc الدورة السادسة معك، علاه؟ شنو جديد؟ شنو مخممين للعباد؟ شنو الحاجة اللي مضاف؟ كما قال معتز، عندكم دولية السنه، يعني فما عباد جايين من خارج تونس. الحاجة الجديدة سنة المهرجان دولي، اول مرة معناها. نعم، اول مرة تصير l'initiative هذيا. وعندنا برمجة معبي معناها اكثر على العوام معناها اللي فاتوا. تمشي تحسن المهرجان، كل عام يمشي ويقدم وتمشي تعبى عروض اكثر ويمشي ياخذ اسم، وكل عام معناها تمشي وتزيد تقدم. عبير، نحب نكمل معاك. donc قال لي بالعروض برشا، انا ديما نلوجوا مش على ال quantité، plutôt على ال qualité، يعني مش الكم، قيمة العروض هذه. اليوم او المستمعين اللي قاعدين يسمعوا فينا، شنو هما العروض اللي توعدوهم بهم ولا اللي باش يلقاوهم ان شاء الله؟ bon، احنا نوعدوهم ان شاء الله بعروض ممتازه، لانه احنا جاتنا برشا اقبال معناها على ال festival، واحنا تلمينا لجنة كاملة ان نختاروا من احسن ما فما في العروض هذه. donc في يتفرجوا في حاجة معناها كما قلت انت، الفائدة مش في الكم، اما الفائدة في النوع، النوع معناها. حاجة في يعني حاجة كما عملناو، لقينا الحضره، لقينا المسرح، لقينا كما قلت لك عروض للصغار، لقينا ال danse، donc من كل لون يا كريمه. donc est-ce que سنة زاد نفس الشيء؟ plus varié، اكثر تنوع، وان شاء الله باش يكون الاقبال اكثر، خاطر العباد ولات تستنى منا امتى ال festival. قبل كنا نعملوه في رمضان، السنة كي وخرنا عليهم، وينكم وينكم وينكم، نقولوا لهم رانا جايينكم وراجعين بقوة زاده، خاطر انتاج الجمعية كثر ما شاء الله، الخدمة زادت نوعت اكثر، الاقبال معناها حتى من الخارج اكثر. السنة زاد باش يكونوا الكل هواة المسرح، عندنا des stages، مرحبا بكم معناها. نركز معك معناتها في النقطة هذه، ال stage لهواة المسرح. عندنا deux ateliers يصيروا pendant les 3 journées، ولا نجموا حتى نعملوا extension، يجموا في ال festival وقت l'atelier. عندنا اتولي مسرح ال forum، مسرح الحوار، مع استاذ بالقاسم عز الدين. هو المسرح هذايا style نتاع théâtre جديد، انك تبسط وضعية مسرحية في الشارع. مثلا عندك مشكلة انت مع حاشاك la poubelle والوسخ كل شيء، donc تبسط العملية نتاعك. بشكل مسرحي. وتخلي تفاعل مسرح ال forum، تخلي ال public هو يدخل يمثل ويصلح في المسرحية هذيك. وعندنا stage، deuxième stage، مع mademoiselle توما فرزريلي من قربة هذه، donc هذه الفن الممثل. هذوما المغرومين بالمسرح، هواة المسرح، يلقاو stage كما قالت عبير، يلقاو زاد عروض مسرحية يجيو يتفرجوا فيهم. وهواة الموسيقى والعزف، خممتوا فيهم ولا لا؟ bien sûr، خمنا فيهم، مش في اتولي، خمنا فيهم في البرمجه. en fait سنة يكون معنا في الافتتاح ياسر جرادي، الفنان يحبوا. ملتزم، صحيح. ملتزم تاع jeunes، يحبوا avec الجيتارة في الشارع باش يعزف gratuitement قدام. هو ياسر جرادي يعني هذاك هو شباب ويحبوه يعني. نشكروا برشا برشا على خاطر وافق. رانا des jeunes، رانا عندنا هكا شوية مشاكل، مازلنا في الدعم، مازال ما صابوش، مازال درجة. طول وافق يجيب نار في الشارع، ما عنده حتى problème. كما قلت انت عبير، مع الشباب 100%. قانا des jeunes وقانا هكا وجوه نتاع يحبوا يخدموا كل شيء. معروف علينا ياسر. donc عندنا ياسر، وعندنا في ال clôture groupe نتاع موزيكا، عندنا danse، عندنا deux groupes تاع danse، جمعية حمامات جات حمات، وعندنا groupe دستانا team من تونس، عندنا théâtre de rue، الافتتاح معنا قربان جمعيتنا مهرجان بلا حدود، عندنا لبنان سوريا كارفانا، عندنا مسرحية من صفاقس évasion رحله للخيال شركة ابو رحمه، عندنا من الجزائر عندنا عروض ال mime، عندنا عروض سحريه، ساحر معناها العاب الخفة والسحر. donc هذه موجهة للاطفال. اللي فهمته من ال programme بصفة عامة انه فما des ateliers باش يكونوا موجودين au même temps parallèle فما عروض، والتقسيم كيفاش يكون؟ صباح، عشيه، ال programme باش يتحط اكيد. العشية باش تكون عروض ateliers، و au même temps زاد فما نهار اللي هو النهار الوسطاني باش يكون فما فيه اللي هو 6 للاطفال، اي باش يكون فيه عرض الاطفال. العشية باش يكون فما مع ال5 نتاع العشية باش يكون فما عروض en parallèle باش يخدموا في نابل وفي دار شعبان، وفي الليل باش يكون فما العرض اللي باش يكون في دار شعبان. donc نتمنى انكم تحضروا الكل. معتز، عندك ما تضيف؟ ال festival معناها تلقاه chargé، 9 متاع الصباح تلقاه حد احنا من ساعتين ما في 3 تلقانا. اللي يحب يجي مرحبا بينا، احنا كنا des jeunes، une cinquantaine ولا قداش من اللي يحب يدخل معنا. donc صباح اتولي، تمشي بعد تفطر، تمشي بعد العرض نتاع الشارع اللي في دار شعبان، باش تعرف في نابل. في الليل باش نعملوا سواري الضيوف نتاعنا، des échanges culturels en interne، معناها كي يجيك من لبنان، من المانيا، من درشما. donc في الليل نعملوا قاعده، يعرفوا ببلادهم، يعرفوا بماكلتهم. تبادل الثقافي غير داخل في les échanges. donc المهرجان السنة في الدورة السادسة باش يكون كل شيء من كل شيء. فما donc échange culturel خاطر جايين عباد يعني من برا مش من تونس، عروض مسرحيه، عروض فنيه، عروض يعني رقص، كل شيء موجود. وهما 3 ايام من 9 نتاع الصباح، قال ما تصحى تكشي للصباح حتى لما 3 ل4، puisque شباب هذوما يعني مغرومين، والعباد هذاك شنو تحب، يعني تخرج للشارع، تسمع موسيقى في الشارع، مش مضطر اني تقص ticket ولا جيتوها حتى تكشي للشارع. المكان وين باش يكون عبير؟ باش يكون ما بين شارع الحبيب بورقيبة بنابل وشارع الحبيب بورقيبة بدار شعبان الفهري، معناها امام مقر البلديه. هذا الشرف في نابل. نعاودوا، 5 6 7 اوت 2016 à partir من 9 نتاع الصباح فين les ateliers باش يكونوا موجودين، العروض كيف كيف، واكيد يلقاو البرمجة معلقه في les affiches بعد. في الفيسبوك، في l'événement flyers يتفرق. باش نعملوا مع les sponsors médiatiques نتاعنا، مع Cap FM ان شاء الله نخرجوا ال programme نتاعنا. باش نعملوا ان شاء الله conférence de presse، يخرج programme كامل، شنو هو العرض، الوقت، المدينه، l'espace ومنين الواحد. معنا زاد عرض فني رغما عني، القنطرة partenaire نتاعنا، شريك للجمعيه، جمعية فني رغما عني. donc وكما قلت انت راهو gratuit، بلاشي، يجاو تفرجوا، يجاو احضروا، يجاو. راه فما les soirées، فما عروض، فما les ateliers، فما كل شيء موجود. تنجم تحب ال danse يجا danse، تحب théâtre عزف. كل شيء موجود. اتصلوا بينا كما فكرتني نوان، اتصلوا بينا بالفيسبوك على ال site نتاع l'association www.association-6 ESF، abréviation تاع événements sans frontières.com. نعاود www.association-6esf.com، page Facebook l'association tunisienne événements sans frontières، le compte Facebook نتاعنا معتز الرئيس الاخر الرئيس عبير مشماش على دي بلويه، numéro التليفون 20 8 مرحبا بكم، حتى كان تحبوا نجيو نهزوكم. déjà هاني هذه لاحظت، يعني هذه لاحظته كيما قالت نهى، قاعدين تعملوا في vraiment في كل شيء. كيما حكيت عملناو اللي وصلتوا تنكرتوا باش يجيو الصغار للعروض، المهرجان، يعني العروض كل مجانية في الشارع، يعني بدل دبشك تخرج من داركم وتمشي تتفرج في عرض، تعمل جو، تكتشف يعني بلدان اخرى وعلاقات ثقافية surtout اخرى. مهرجان 100% شبابي، مهرجان فكرته، انتاجه، الحركة اللي قاعدة تصير عليه كله من الشباب اللي. اعماركم يعني بين 18 ولا 27 سنه، حاجه 26. والله خسرت القصه، ان شاء الله نقول الاسم، ان شاء الله نقول العمر بصحيح. donc 16 سنه déjà، même pas 18 ans. لاقي دعم من المندوبيه، من السلطات المحليه؟ راهو les discours معناها اللبان اللي قعدوا يلكلكوا فيها les associations الكل، راهي انا ديما نحب نقولها، راهو معناها اذا انت جمعية وتحب ديما تقول راهي مشكلتي في الدعم، كيفاش تاخذ برشا فلوس، ولي اي واحد ينجم يعمل. معناها قوة العمل الجمعياتي انك ما عندكش فلوس. وكانت ناجحه. كانت ناجحة. باهي، نجاوزوا مشكلة الفلوس خاطر موجودة راهي في الجمعيات الكل، معناها ماهيش مشكلتنا هذه. مشكلة لازم يكون هي وزارة الثقافه، مدام سونيا مبارك نوجه لها تحيه، قالت راهو ركزوا سنة على مهرجانات الحية اللي هما مهرجانات في الشارع. واحنا بالصدفة ما بدلناش programme على جال خاطر السيدة الوزيرة تحب تشجع على هذايا. يعني الاصل هذيك هو التوجه. وقينا رفض دعم المهرجان من وزارة الثقافه. المندوبيه ناخذ من عند العروض اللي سمينا ما les spectacles نتاع الشارع، ناخذ العروض الركح اللي احنا اسم المهرجان في الشارع وركح. التو ما عطاوناش العروض نتاعنا. ان شاء الله سيد مندوب هكا يزربنا ويعطينا ان شاء الله فين خلينا نهبطوا ال programme ونعملوا conférence de presse نتاعنا. مش مقصرين معنا المندوبيه، يشجعوا فينا، بل كنا مش معروفين ندخلوا. حتى التشجيع المعنوي مطلوب في الفترة هذه، في المجهودات اللي قاعدين تقوموا بهم. يعني انا هنا نشوف فيكم قاعدين نشجعوا فيكم، والدعم كما انت قلت يعني مصيروا باش يجي حتى لو كان مع retard معين. هذا الحكاية هذه يعني معروفة عند الجمعيات الكل كما كنت تحكي. الدعم المعنوي والتشجيع في حد ذاته هذاك هو اللي محتاجينه les jeunes surtout. عندنا شوية ما غير ما نوجعوا روس الجمهور، معناها السادة المشاهدين، بالمشاكل نتاعنا، mais قاعدين نحاولوا ندوروا على les sponsors اللي مش باش نسميهم، وقاعدين نحاولوا باش ندخلوا شوية فلوس باش نجموا نعملوا نشاطاتنا، ونحبوا نعملوا اكثر من هكا. عندنا des projets ان شاء الله، عندنا prochainement ان شاء الله ما يسرقوهاش الفكرة نتاع ال bibliothèque de rue هنا في المانيا، donc un style de مكتبه في الشارع accessible à tout le monde. اللي يحب عنده كتاب زايد يمشي يحطه في المكتبة هذيك، واللي عنده كتاب وحتى كان عملتوها انتم وعملوها جمعيات اخرين، حاجة هذه سرقه حلال هذه. نعملوا احنا événement، نعملوا projet. سرقه ايجابيه. 11 مرة يصير كان نحطوا événement، نبداو في projet يبداو فيه ما يكملوهش كيما عملناه احنا، ما يعملوش كيما عملنا احنا ويقصوا عليه، بعديك ça y est تبدا تحرق ال projet، ما عادش تخدم فيه. donc اللي يحب يخدم معنا اي association مرحبا، يكونتاكتينا على الفيسبوك، على الايميل، على ال site، على النوامر التليفون، نخدم معنا حتى مشكل. voilà، كلمة الاختتام ليك. باهي، كلمة الاختتام ما نجمش نشكر كان ال groupe نتاعنا، كان الاولاد الجمعية، الهيئة المديرة ما تستحق الشكر خاطر هما اكثر عباد، ومعنا اخرين راهو groupe كبير برشا، حتى لحقنا شكون باش نجيبوا شكون ما باش نجيبوا باش يتكلم. نشكر كان ال groupe نتاعنا، ما نحبش نقعد نشكر في ادارات ووزارات وكلهم هذوكم خدمتهم معناها. يعني تشكر في الشباب اللي قاعد يقوم في المجهودات هذه خاصة. و un appel للشباب باش يجي يتعرف على الجمعية ويحضر كيف على جمعيات أخرى، يدخل شوية نشاطات ثقافية، ويوسعوا بين الإدارات، يوسعوا بالهم معنا شوية ويحاولوا يعاونونا يد في اليد ونخدموا البلاد وكهو. donc ومرحبا بالعباد الكل bien sûr اللي باش تحضر. خلي الكلمة الاخرى ليك نهى وعبير، وعلى الكلمة الاخرى ليك نهى. مرحبا بكم الناس الكل، ماذا بينا اذا كان نجيو شباب، كهول، اطفال، مرحبا بكم الناس الكل، على خاطر احنا presque معناها الهدف نتاعنا الوحيد انه ننشروا الثقافة في تونس، خاطر اهم حاجة مستحقتها تونس في ال période هذه، surtout الظروف السياسية وكل شيء، هي الثقافه. الثقافة والفن. هي اي الثقافة والفن اللي هي باش توصل تونس نهار اخر، اللي هي باش توعي surtout الشباب اللي قاعد تويك يضيع معناها ويتعفس تحت الساقين. مرحبا بكم الناس الكل. عبير. انا زاد نجم نقول كمرحبا بالعباد الكل من الشرايح الكل، ايجي تعرفوا على الجمعيه، تعرفوا على نشاط الجمعيه، ادخلوا في les stages اللي باش نعملوهم، تفرجوا في عروضنا. خلينا نحييو نابل وخصوصا دار شعباني اللي قاعدة تعيش في تصحر ثقافي، وشكرا. وعلاه. مرحبا بالعباد الكل، تحب تجيب حذانا مرحبا به، وماذا بينا كان يجيو برشا عباد باش يدخلوا في الحياة الجماعية الثقافية ويستنفعوا برشا. ويعطيك الصحة عبير على l'invitation تاعك. normalement حنا نتواجهوا les médias ونجيو، انت لوجت علينا. انتم مشيتوا للشباب وانا زاد مشيت لكم. الصحة ويعطيهم الصحة كاب اف ام، وان شاء الله ديما هنا وبجديدنا وبخدمنا الكل ان شاء الله. ميرسي، عايشكم، مرحبا بكم. انا نتمنى لكم التوفيق في l'événement هذا وفي les événements الجايين. نحن من 11 حتى نص النهار باش نحكيو صحه، باش نحكيو على حمله تحسيسيه للوقايه من التهاب المفاصل اللي دكتور بعد شو يكونوا بحذانا وباش نحكيو اكثر على ال sujet هذا. نخليكم مع رايحين على بتنا جوزيف عطية، انا راجعين.